اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، واجعلني في نصف شهرك هذا من المقبولين. السلام عليكم، مساء الخير، مساء الأنوار، مساء الورد والفل والياسمين. طليت عليكم هاد الطلة الظريفة الخفيفة بلون جديد وحطة جديدة، ديكور جديد اللي ان شاء الله يوصلكم وانتم في احسن حال. لون جميل جدا، لون صيفي ربيعي. صحة فطوركم وصحة شريبتكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Voilà، هذه هي كما قلت لكم كالعادة والعوايد، وكل يوم نطلع عليكم بالطاولة تاعي المتواضعة، لكن سبق وشرحت لكم على واش راني نعت في الطاولة يوميا. Non seulement طلب للأخت حنيفة، يعني راني كل يوم نكرر نفس الشيء، وفي نفس الوقت باش la chaîne تاعي ولا القناة تاعي ما تبقاش فارغة، خاصة في هذا الشهر ما عنديش وقت باش ندير les vidéos. Voilà، انا بديت اليوم في تحضيرات للعيد اذا حب ربي. ان شاء الله نتوما تاني تكونوا بديتوا، ولا كنتوا شاطرين راكو كملتوا. هذه هي الطلة تاع اليوم. في نفس الوقت باش ما ننساكمش في عيدكم السنوي ويومكم العالمي، كل عام وأنتم بألف خير. لكل امرأة، لكل أم، أنت الأم والأخت والزوجة والحبيبة والبنت. أكيد أكيد نرجعوا نقولوا المرأة هي نصف المجتمع. ربي يصلح كل مرأة، كل نساء العالم، وخاصة النساء الجزائريات. ربي يوفقكم في كل شيء، ربي يهنيكم، يسعد قلبكم. كل عام وأنتم بألف خير يا رب. Voilà، هذه هي طاولة اليوم اللي طليت عليكم بها باش نقول لكم صحة فطوركم. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تكون جميلة انيقة جمال les commentaires تاعكم. نتلاقاو من بعد في live اذا كنتوا ساهرين. السلام عليكم، à bientôt.